السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع Rocket League. قبل ما ابدا المقطع، شكرا لكم على الدعم في المقطع اللي راح، صراحة ارقام خيالية. شكرا لكم على الدعم، شكرا لاي واحد حط code shop VSL في Rocket League، شكرا لكم جميعا. صراحة ما توقعت احد يعطيني وجه، بس في بعضهم يعني اعطاني وجه، شكرا لكم. بالنسبة لاسم المقطع، اندر سيارة في Rocket League هي باتمان. باتمان ما راح تنزل ابدا في ال item shop على كلام Rocket League، يعني اللي شروه قبل بيصير حسابه نادر جدا بهذه السيارة. فان شاء الله تستمتعون بالمقطع وخليكم مع المقطع. حان وقت 2 v 2 مع 2 v 2. سرك عجيب. حط ال save، والله ال save ما حد لقم قبل. شوف يلا باسك. ها ها بس والله كنت بضيعها للامانة، بس يعني تلك اشارة باتمان. باتمان باتمان. شوف الكف هذا العيون المتابع حقك رقم 500 590، عرفته؟ لا؟ ايه وصلت. يبغى يصدمني هذا fake fake. ها لعيوني لعيوني. يلا العيون code VSL. VSL. شوف شوف VSL شو يسوي يا جماعة. الله يقلع شكله. ما حطيت كويس انت، هذا المشكلة. ايه شكلي غلطت في حرف. ملاحظك انا، مع انه سهل. انا برضه نسيت احطه. okay حلو. شو وضع امه ذا؟ حبك. والله مني والله بمشي بمان لابو. GG امشي. okay كمان هذه لا لا خسي خسي، لا تحتري طق، خش عليه على طول، لا ترحم لا ترحم لا ترحم. صح عليك، خش عليه خش عليه. مو هدف مو هدف. nice shot. يا لبيه يا شيخ. من اول شايفها بالجول. بس nice يا عمري، خلها. yes يا شيخ yes. معك معك. يا الله والله يا تفيك، اقسم بالله يا تفيك. يا ساتر. الو what. ايش فيك؟ ايش صار؟ سامة ايش فيك؟ شاتني شاتني يا غزلتني من يوم صديتها وصدني، شاتني شاتني. يا عيال على ورا سلوه ولا كيف؟ شلون انا؟ دفيتك عليه مالك. لا يقطع شعرك. ايوه قولك يا عمري يا بسامه، القوة الجبرية. يا اخي الاسم ده غالي علي بس يلقط. كيف حالك؟ سلام. واضح. عن شكله. خيرا هدف يا شيخ. غصب اي. لا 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 لا. سلوم والله open goal. يلعن شكل. لا يا غالي. شباب ايش فيكم؟ بعوضكم شباب. ليش تقولون open goal؟ اوف. open goal. شوف شوف. ما معي boost ما معي. طيب. ايش فيك قاعد تعالي انت وياه؟ امسك. والله العظيم تيكي تاكا. طعم ال assist. pass من ذهب. كيف دق الثاني؟ sorry. طيب. flick بس. الله عليك يا شيخ. عندي هذا. يا ساتر النقشه. الله GG والله. اسرع. قاعد تشوته قاعد تشوته، روح روح روح. الله عليك. sorry sorry بس بس كرت bro. شوف شوف نشبه في العارضة. شوف شفت قاعد كذا والله طقيت طق. خلها تطيح. GG. Well played. هيك. اي ما عليك ما عليك، ال game في الجيب. يلا يو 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 عندي. شنو؟ لا كانت الفكرة انه اطقه في السقف. لان هي في الجول اصلا. يوه. ما عليه ما عليه. والله تفيك. الحين هو بيشوتها، اسحب عليه اسحب عليه اسحب عليه، خليه يشوت هو ياخذ راحته وارجع له. لان هو بيعيد. يا عمري تثبيته. والله توقعتك بتفلسف فيها الصراحة، توقعتك انك ترجع بسيارة زي كذا. كنت برجع بس انا اللي خمت، حتى اللي خمت ما ادري بتثبتها يمين ولا يسار ولا يمين. تراني سيء مرة، ما اعرف اسوي بس يمين. قولك؟ طب easy. اخيرا يا رجل. الله ياخذ استلمي. بس عمري يا شيخ. شلة؟ Okay good job. ايوه 1 في 1 GG. عمري يا شيخ والله العظيم اسطورة. الله اسطورة. انتوا اعطوني اياه وانا اجيب هدف. لا تدرب زي كذا. بس والله nice shot، والله nice shot. رافع الوزنيه شوي. هو حمار ضيعها، والله انه حمار. هو كان ناوي يمشي يمين مو لما المرمى. خلصت baby؟ يلا عندك عادي. والله عوضت، والله عوضت. هنيك صراحة. حبيبي. والله قلت حبابة 130 ولا؟ اوف. جات لاخوي مسلم. اتمنى من اخوي مسلم اني شوتها يجيب اقوى. نشط. ما اقدر صدق اصلا. انا غابه. Block بعد. شوف ما اقدر اسوي شيء. ايه اعطاها ور كذا في الهواء. خش خش عليه خش عليه، انا بخش معك. يلا. اهلين الاخضر. Boost. Nice. اعطاني على الوزنيه على ال timing. Wow. لا بيتك ما نقصت والله لا يدري. طلعوا عندك. ولع امها. والله زاوية. شوف تطلع غرفت. بس كذا كان هذا المقطع. اوه طقيت ال PC، طقيت ال PC كوعي كوعي. بس كذا كنا هذا المقطع، ان شاء الله المقطع عجبكم. صراحة تصوير فوق الساعة وشوي، لكن اللي بتشوفونه يمكن اقل من 10 دقائق. يعطيكم العافية على المشاهدة، قناة سوما في ال description، ولا تنسون كود ال shop VSL. الله يسعدكم جميعا، واللي بيحمل لعبه اذا كان على ال PC الرابط تحت في الوصف. شكرا لكم جميعا على المشاهدة، اشوفكم على خير، سلام.